زوجة تتفق مع عشيقها لقتل زوجها. كارثة إنسانية، وين رايحين احنا؟ اترككم مع الفيديو. اشرحي لي بالتفصيل حادث قتل المجنى عليه زوجك انت وعشيقك بمنطقة الحسينية. اشرحي لي بالتفصيل. تعرفت عليه برنامج اسمه تليفون. يعني على التواصل الاجتماعي. اي، تواصل اجتماعي. قبل ايش قد؟ 7 اشهر. زين. اي، فصار بيناتنا مراسلة وهاي بقت شهرين تقريبا. اكثر. يعني اجى صار حكي بيناتنا انه نتشاوف وهاي السوالف. زين. اجى شافني. وين شافك؟ ببيتنا. زين. اي، بعدين راح. كم مرة جاش للبيت؟ 3 مرات. من كان يجيش للبيت؟ اي. زوجك وين كان؟ طالع. طالع، ليش هو شو يشتغل؟ تاكسي. تاكسي، يعني طالع هو يشتغل وانت تجيبين عشيقك للبيت. نعم سيدي. زين، كملي. اي، يعني صار بيناتنا علاقة واجا شافني وظلت مخابرات بيناتنا. نتعارك انا وياه، اقول له كل ما نتخابر تقول لي ضوجنا وهذا اقتله. زين. اي، انا اظل اهدي بيها وهذا. واقول لها صبري وما ادري شنو، والله كريم. زين. اي، بعدين هي بيوم الحادث ايش قالت لك من خابرتك؟ قالت لي لو تقتله لو تشوف واحد يقتله. انت سويت؟ قلت لها انا قتله. نعم سيدي. شلون جيت؟ جيت ركبت تاكسي والسلاح حاطه جوا القمصله مالتي. ورحت للمنطقه. زين. وين انتظرتي؟ ظليت انتظره بالشارع، اروح واجي. زين، الساعة بيش هذا الحكي؟ الساعه حوالي 12، 12 شوي. بالليل. نعم سيدي. اي، الولد على باب الله وانت وياها على اتصال، فانت تعرف مسبقا هو راح يجي. نعم. صح؟ نعم سيدي. اي، ورا ما اجي شنو كان تصرفك؟ هو ورا ما اجى هي وياي على الخط. قلت له سد التليفون وجا وطبوا جوا. زين. وي ما نزل من السيارة رميت عليه. كم اطلاقه بالضبط؟ حوالي 20، فوق ال 20 سيدي، على البيت وعلى السيارة. بالسلاح؟ نعم سيدي. شنو نوعه؟ بندقية. منين جبتها؟ طلبتها من ابن عمي. من طلعتي وشفتي جثة زوجك، شنو اللي سويتيه؟ ظليت اعيط واصيح بالشارع والتموا العالم. ليش؟ على مود اوهم العالم. على شنو توهميهم؟ ما يحسون بي. ما يحسون انه انت مرتبه الحادث. ويا عشيقك. اي سيدي. من خلال ارتباكك شنو اللي سويته اثناء اطلاق النار؟ ضربت نفسي طلقة. وين؟ هنا برجلي سيدي. برجلك اليمنى. نعم سيدي. انت ايش قد عمرك؟ مواليد 94. كمدعية بالحق الشخصي اللي اجت افادتك انه انت تطلبين الشكوى ضد فاعل مجهول، صح لو لا؟ صحيح. ورا ما دونتي اقوالك. اي سيدي. ابتدائيا بالمركز. وين انتقلتي بالسكن؟ وخابرتني قالت لي راح اشيل. وين راح تروح؟ قلت لها وين؟ قال راح تشيل بالطالبية. من قعدت بالطالبية. نعم سيدي. شنو انت المساعدة اللي قدمتها الها؟ سيدي مسواق، مصرف، ايش تحتاج انا. زين. انت متزوج؟ نعم سيدي. كم طفل عندك؟ 3 اطفال سيدي. ايش قد اعمارهم؟ واحد 8، بنية كبيرة 8. 8 سنوات. اي. نعم، وبنية 6، وطفل 6 صار له عمره 5 اشهر.